السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعواشركم مبروكه. وجبت لكم واحد الحلوة اقتصادية على هذا الشكل، كتجي هشيشه ما فيهاش المقادير معقدين. حنا في هذا رمضان وكنبغيو الحليوات ديال العيد حتى هما باش ما يكملوش علينا بالشهيوات ديال رمضان. هشيشه وما فيهاش المقادير بزاف، فيها 3 ديال البيضات والجزء الحامض وكاس ديال السنيده، السكر تيبقى على حسب الذوق، وهنا كاس ونص ديال الزيت رومية كنديروها عبرتها في الزلافه من بعد ما نغسلو يدياتنا ونشرعوا على بركة الله. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. والواحد زعما بلا ما يعقد الامور، هادشي اللي عندنا في البيت تنديروه. اخر لحظة وانا نفكر درت هاد الحلوة ديال الوالدة، الحمد لله فكرتني في يامات زمان. درت الطحين على حسب الخليط، الطحين ماشي تبقاو تغربلو حتى تقصحوا.